22 مايو من كل عام ده اليوم العالمي للتنوع البيولوجي. الكائنات اللي عايشة معانا على الكوكب مش مجرد عدد وخلاص، ده كل كائن له دور بيقوم بيه في النظام البيئي. أدوارها كتيرة ما تعدش، فبالنسبة لنا احنا هي مصدر للغذاء، مصدر للمواد الخام، بتحافظ على التوازن الطبيعي للبيئة، وكمان ممكن يحصل من خلالها تنظيم وتعديل للمناخ للأفضل. التلوث المتزايد يوم عن يوم، تغير المناخ، إزالة الغابات، كل ديت وغيرها تهديدات تدق ناقوس الخطر إن احنا لازم نحافظ على التنوع البيولوجي. علشان كده الأمم المتحدة عملت يوم 22 مايو هو يوم التنوع البيولوجي. ليك دور في حماية التنوع البيولوجي. غير عاداتك الاستهلاكية واحمي الكائنات الحية حولك وكن جزء من الانسجام.